Welcome, my friends. That's grade 6 course. We are studying term 2, 2024. And we have unit 9. This is lesson number 1. lesson number 1 هنتكلم فيه عن الريشيو and rate. ratio and rate. عندنا two main point. الفيرست بوينت هنتكلم عن الريشيو وناخد ابلكيشن للريشيو. السكند بوينت هتكون عن الريت وهناخد فكرة صغيرة قوي عن rate. Okay, so let's get started. So first, what's rate or what's ratio? Okay, and ratio is comparaison. comparison مقارنة less than or greater than, more than, less than, and so on. A comparison between or of two quantities. الأهم إن هما two quantities can be written as A to B. عندنا الفيرست quantity هنا A والسكند quantity B. طيب ده الفيرست picture. ده الشكل الأول. كمان ممكن نكتبها as A to B. ده السكند picture. كمان ممكن نكتبها A to B as fraction. وده الثيرد picture اللي ممكن نشوف فيه الريشيو. again يبقى عندنا الريشيو دي comparison between two quantities. عندي حاجتين أو كميتين، كمية A and B. A and B. A and B. طيب شكلها ايه؟ أي شكل من الأشكال دي. okay. A to B ممكن أكتب كلمة to A to B or A2 with 2 point بالشكل ده as fraction A to B or A over B. يبقى ده ratio. هناخد example نفهم منه ممكن في الريل وورلد هتعامل ازاي مع الريشيو. قبل ما نبدأ كده خلي بالك دايما الفيرست كومبوننت هنا ال A هنسميه الفيرست تيرم. طيب ال B of course هيكون السكند term. دايما عندنا في الريشيو هيكون عندنا two terms, first term and second term. اوكي. طيب الاكزامبل بتاعنا اوكي انا عندي some animals اللي عندنا 3 cats and 2 dogs. okay, 3 cat 2 dog. الريشيو هتكون موجودة بالشكل ايه؟ three ways and its opposite. 3 أشكال وعكسهم. اوكي. طيب لو جينا نعمل ريشيو first ratio between what? ratio of cats
to dog. يبقى هنعمل ratio between number of cat and number of dog. شكلها ايه؟ بالثلاث اشكال اللي احنا قلنا عليهم. يبقى ممكن تكون cat الفيرست تيرم هنا 3 2 dog. طبعا ممكن نكتبها 3 2 2 or 3 over 2. اوكي ناخد بالنا من حاجة مهمة. الكيس فيرست كيس هنا ده بنسميها part to part to part. اوكي طيب second ratio of dogs to cats. Dogs to cats. Dog 2 cats 3 or 2 to 3 or 2 over 3 as fraction. بناخد بالنا هنا برضو part to another part. هنفهم دلوقتي يعني ايه part to part وايه تاني غير ال part to part. هنلاحظ ده في ratio number 3. دلوقتي هنعمل ratio of cats to all animals. طب انا عندي الكاتس first term 3 to what التوتال animals 3 plus 2 equals 5. ممكن نكتبها as 2 3 to 5 or 3 over 5. طيب هنا part to part طبعا لا، ليه ال 3 ده part to what ال 5 هنا مش part، ال 5 هنا التوتال او بنسميه الهول. يبقى ده السكند كيس. يبقى خلي بالنا part to part هنا بقى part to whole. يبقى البارت cat or dogs. اوكي طيب والهول اللي هو total number of animals. اوكي شوف ال 4 ratio of dogs to animals. Okay, dogs, we have 2 dog. Animals 5. يبقى 2 to 5 or 2 over 5. Okay. يبقى هنا part to whole or whole to part or part to part. طبعا هنلاحظ ان هنا عندنا ده part to whole part to whole also. اوكي طيب ده كيس 2 part to whole. بدأنا part to part بعد كده part to whole. طب ممكن نعكس ايه part to part but part to whole may be whole to part. العكس هنشوف كده case 5 ratio of animals to dogs. الانيمالز كلها 5 2 dogs we have 2 dog. يبقى 5 2 2 or 5 over 2 ده بقى whole to part. ده الاوبزيت بتاع الكيس دي. اوكي last ratio of animals. خدنا animals to dog يبقى animals to cats. Animals 5 to cats 3. 5 2 3 or 5 over 3.
يبقى دي ال 6 cases اللي عندنا part to part, part to part, part to whole, part to whole or whole to part واللاست هنا برضو whole to part. بس كل مرة بغير البارت اللي أنا بشتغل بيها. اوكي يبقى هنا احنا كان عندنا 3 cat 2 dog. خدنا الفيرست كيس بارت تو بارت، بدأنا بالكات تو دوج، بعد كده خدنا دوج تو كات. طيب بعد كده خدنا بارت تو هول، كات تو all animals or dog to all animals. بعد كده عملنا الاوبزيت بتاع الهول تو بارت، بدل البارت تو هول لا هول تو بارت، يبقى animals to cats or animal to all dogs. اوكي دلوقتي هنكمل مع بعض. نوت مهمة جدا. في هنا عندنا important note. النوت هنا بيقول لي بقى ال importance of order. يعني ايه الكلام ده؟ احنا قلنا A to B right؟ doesn't equal to B to A. يبقى مهم جدا ان الفيرست بارت والسكند بارت الاوردر بتاعهم يبقى هنا لازم نكتب بالاوردرز. ما ينفعش ان ال A to B equal B to A، لا A to B يبقى الفيرست تيرم A والسكند تيرم B، لكن هنا الفيرست تيرم B والسكند تيرم A. اوكي ده الفيرست نوت نمبر 1. في كمان عندنا نوت الديفرنس between fraction والريشيو. احنا قلنا في حاجه اسمها ريشيو. طيب الريشيو شكلها شكل الفراكشن رايت. احنا في الاخر قلنا ان A to B اقدر اكتبها as A to B رايت. طيب هي A over B، طب ما هي دي فراكشن. ايه الفرق الديفرنس between الريشيو والفراكشن؟ تعال نجيب الفراكشنز اللي عملناها في الاكزامبل اللي فات. لو فاكرين الاكزامبل اللي فات قلنا كان عندنا 3 cats 2 dogs مش كده؟ طب ايه الفراكشنز اللي احنا عملناها؟ عملنا الفيرست فراكشن بارت تو بارت 2 over 3، بارت تو بارت برضه بس عكسناهم 3 over 2. اوكي بعد كده whole to part or part to whole لما قلنا 2 over 5 او 3 over 5 part to whole whole to part يبقى 5 over 2 and 5 over 3. ده ال 6 cases اللي احنا عملناها من شويه. اوكي دي كلها ايه؟ ratios. طيب هي كلها fractions؟ لا. ليه؟ الفراكشن ليه شرط مهم جدا، في كونديشن عشان يكون اي ريشيو عندي فراكشن. ايه الكونديشن ده؟ الكونديشن ده ان انا عارف ان الفراكشن ده عباره عن بارت اوف جروب اوف بارتس. يبقى الفراكشن بارت اوف جروب اور هول. اوكي فراكشن زي الهاف والثيرد والفورث. اوكي 3 fourths and so on like 1 over 2. ال 1 over 2 fraction. ليه fraction؟ لأن النوميريتور less than denominator. مش whole number ده fraction. اوكي وبرضه كان في حاجة عندنا ال improper fraction like 4 over 3. ده improper ليه؟ لأن الدينوميريتور greater than denominator. اوكي ده معنى ان ده mixed number، يبقى 4 third هي 1 and 1 over 3 as mixed number. يبقى ده مش fraction، ده مش fraction. يبقى الفراكشن or real fraction هو البروبر fraction اللي فيه النوميريتور less than denominator.
طيب تعال نشوف مع بعض. نرجع بقى للسكس كيسز اللي عندنا في الريشيو، شوف مين فيهم البروبر فراكشن واللي مش بروبر فراكشن. هنلاحظ مع بعض 2 over 3 fraction، 3 over 2 not fraction، 2 over 5 fraction، 3 over 5 another fraction، 5 over 2 not fraction. ليه مش fraction؟ لأن denominator greater than denominator. بقى نفس the same case here. 5 over 3 is ratio but not fraction. okay. يبقى في ratios هي برضو fractions at the same time، وفي كمان ratios ما تنفعش ان نقول عليها fraction. اوكي، وعرفنا السبب. اوكي، دلوقتي هناخد حاجة بقى مهمة جدا، وهي writing ratio in simplest form. writing ratios in simplest form. اوكي، simplest form كلمة بنستعملها كتير قبل كده. اوكي، بس تعالوا نشوف بقى how to use simplest form في الريشيو. احنا كنا بنستعملها في الفراكشنز. اوكي، we used it before in simplifying the fraction. طيب تعالوا نشوف دلوقتي، هناخد 3 case or 3 example. اوكي، وهنشوف كل example هنتعامل how to deal to get the simplest form. simplest form ابسط شكل للفراكشن or للريشيو بقى. اوكي اوكي، first A 3 over 6، B 5 over 7، C 18 over 48. اوكي اوكي، first A 3 over 6. لو عايزين نجيب السمبلست فورم، ده fraction or ratio. عشان نجيب السمبلست فورم كنا بنعمل ايه؟ بنشوف common factor. خلي بالنا بندور على حاجة اسمها ال common factor. لو لاحظت هنا ال common factor here is what? I have 3 and 6. 3 and 6 common factor, of course 3. 3 factor of 3 and 3 also factor of 6. دلوقتي هنعمل 3 over 3 and 6 over 3. 3 over 3 equals 1 and 6 over 3 equals 2. يبقى دلوقتي equal what? Equal 1 over 2. طيب 1 over 2 is the simplest form ولا لسه محتاج اعمل simplifying تاني؟ لا، 1 over 2 ده simplest form. ليه simplest form؟ لان انا لو لاحظت دلوقتي ان ال 1 و 2 there is no common factor، او ان ال common factor اللي موجود ال common factor equals 1. ما عنديش common factor غير ال 1. اوكي، 1 and 2 مفيش common factor بينهم besides 1. اوكي اوكي، طيب شوف الاكزامبل التاني 5 over 7. 5 over 7 هل عندي common factor between 5 and 7؟ هتلاحظ ان ال 5 وال 7 ال common factor بتاعهم 1. ما عنديش common factor between 5 and 7 else beside 1، بس ال 1. اوكي اوكي، يبقى ده خلي بالك ده السمبلست فورم من غير اي حاجه. هو على كده الفراكشن ده او الريشيو دي في السمبلست فورم دايركت. اوكي، ناخد بقى على نمبرز او بوينت سي. الفراكشن ده 18 to 48 او 18 to 48 as ratio.
اوكي simplest form of course اني انا عارف ان موجود common factor between 18 and 48 of course اوكي but ايه common factor؟ انا في العادي هنعمل حاجه زي ما عملنا هنا في الفيرست اكزامبل. تعال نجيب الاكزامبل ده هنا اهو كده. انا عندي هنا 18 over 48. تعالوا نفكر مع بعض. What's the common factor between 18 and 48? Of course 8 and 8 that's even numbers. Okay يبقى ممكن اعمل divided 2 divided 2 over 9 divided 2 equals 24. يبقى دلوقتي اقدر اقول انه equals 9 over 24. طيب ال 9 and 24 في common factor؟ Yes. ايه ال common factor between 9 and 24؟ 3 over 3 equal 3 over 3 equal 8. Okay now that's equal 3 over 8. Is there any common factor between 3 and 8? No. دلوقتي اقدر اقول ان 3 and 8 ال common factor between 3 and 8 1. يبقى كده احنا وصلنا we reach to the simplest form. يبقى كده ده simplest form. اوكي ده كان الفيرست واي الطريقه الاولانيه. طب الطريقه الثانيه في طريقه ثانيه بقى تمام. بنجيب السمبلست فورم from the first step just one step. ايه هي؟ 18 over 48. احنا دلوقتي هنا عملنا divided by 2 first. هنا عملنا divided by 2 هنا divided by 3. طيب الطريقة التانية ان انا اجيب الجي سي اف. بدل ما كنا بنجيب just any common factor لا هنجيب ال greater or greatest common factor جي سي اف. تعال نفتكر مع بعض كنا بنجيب ازاي الجي سي اف. كنا نمسك هنا كده عندنا ال 18 بنعمل لها factorization 2 by 9 right. ال 2 برايم يبقى هنشوف بقى ايه ال 9 3 by 3 يبقى كده 3 برايم و 3 برايم. طيب ال 48 2 by 24 2 برايم 24 2 by 12 12 2 by 6 6 2 by 3. ناخد بالنا ان هنا كل ده برايم فاكتورز 2 by 2 by 2 by 2 by 6 by 3. اوكي بعد كده كنا بنعمل ايه؟ نكتبهم دول each other. يبقى ال 18 عندي هنا 2 by 3 by 3. ال 48 2 by 2 by 2 by 2 by 3. ال 2 under 2 وهناخد هنا 3 by عندي هنا بقى 3 2 وهنكتبهم بره 2 by 2 by 2. اوكي بعد كده كنا بنجيب الجي سي اف بناخد الكومنز one from all from every two common factors. one from this two one from this three. بعد كده كل دول not common factors. يبقى هنا الجي سي اف 2 by 3 equals 6. يبقى greater common factor 6. ملاحظين ايه دلوقتي؟ احنا هنا عملنا divided by 2 وهنا عملنا divided by 3. هي 2 by 3 مش هما دول common factors؟ يبقى الفيرست واي احنا اخدنا الكومن فاكتورز ستيب باي ستيب. طيب هنا بقى لا انا جبت الجريتر كومن فاكتور just one time مره واحده. اوكي واكتشفت ان هو 6. طب نعمل ايه بال6 دي؟ اوكي احنا هنمسك الفراكشن 18 over 48 ونعمل على طول divided 6 18 divided 6 equals 3 and 48 divided 6 sorry 3. okay برضه 48 divided 6 اللي هي common factor الجتا common factor equals what equals 8 because 6 by 8 equal 48. يبقى هنا لما عملنا divided by 6 direct
وصلنا للsimplest form just one time quick. تمام. بس طبعا مضطرين ان احنا نعمل ايه؟ نعمل البرايم فاكتورايزيشن للتو تيرم، الفيرست تيرم والسكند تيرم، وبعد كده نعمل simplifying للريشيو او الفراكشنز اللي معانا. اوكي. طيب يبقى احنا هنا ممكن نعمل كده او نعمل بالطريقه الثانيه براحتنا. طيب اخر حاجه معانا النهارده اللي هي نمبر 2 الريت. ايه الفرق بين الريت and الريشيو؟ نفس الفكره، بس الفرق الوحيد بينهم انه الريت is ratio between two quantities. but الquantities دي in different unit. يعني ايه؟ يعني احنا كنا من شويه اخدنا الاكزامبل first example between dogs and cat. الدوج والكات دول animals. طيب لو قلت لك دلوقتي السبيد اوف كار، السبيد اوف كار 80 كيلومتر بير اور، يبقى هنا في ريشيو 80 بير اور. يعني ايه؟ يعني 8 to 1 اور. يبقى لاحظنا ان ال 80 كيلومتر وال 1 اور، واستعملنا كلمة مهمة جدا اللي هي البير. يبقى دلوقتي الريت عبارة عن ratio between two numbers. but the two numbers دول أو two quantities دول ليهم two different unit. يبقى هنا كان عندنا كيلومترز وهنا اور، عشان كده بنسميها ايه؟ we called it as rate not ratio. example تاني 3 eggs for every 1 cup of flour. دقيق. هنستعمل 3 eggs for 1 cup of flour دقيق. يبقى لاحظت دلوقتي ان انا عندي 3 over 1. طيب 3 the eggs. طب وال1 the cup of flour. يبقى عندنا two quantities in different unit. عشان كده الريشيو هنا بنسميها rate. ولو لاحظنا حاجة كمان تاني، دايما السكند تيرم 1 في التو كيس. دايما تيرم بيكون 1. هنا عندنا السكند تيرم 1 والسكند تيرم 1. يبقى الريت بنستعمله between two quantities، ودايما بيكون السكند تيرم فيه 1، وبنستعمل some keywords like bear or for every. دايما الكلمات دي هتلاقيها موجودة بنستعملها في الريت. اوكي تمام، وهنتكلم اكتر عنه بعد كده. اتمنى لكم كل التوفيق. best wishes and thank you. goodbye.